السلام عليكم، معكم الحليم صديقنا سبورتيف زون. فيديو جديد، مرحبا بكم. من خلال هذا الفيديو غادي ندويو على ليبيرتروفي اولا التضخم العضلي، واللي من خلاله غادي نتعرفوا على شنو هو ليبيرتروفي، شنو هما الانواع ديالو، وشنو هو التاثير ديالو داخل العضله، كيفاش نحصل على ليبيرتروفي من خلال التدريب ديالو. ليبيرتروفي اللي هو التضخم العضلي بالعربيه هو تيوقع على مستوى عضو او جهاز او عضله او خليه، وبشكل عام حنا غادي ندويو على ليبيرتروفي اللي كيوقع على مستوى العضله. هذا التضخم هذا كيوقع ملي كتعرض العضله لواحد المجهود اللي ما مولفاش. باش نبسط اكثر، العضله عندها جوج انواع ديال الحركات، عندنا التقلص ثم الانقباض، ولكن باش يكون عندنا هذا التضخم هذا خاص التقلص او الانقباض يكون بواحد الشده اللي تكون طالعه. باش نزيد نبسط، بمجرد انني ندير هكا فالعضلات ديال اليديه كلهم تقلص، وكذلك ملي كنتمشاو يعني هنا كيكون مجموعه ديال التقلصات والانقباضات ديال العضلات ديال الارجل وديال اليدين وغيرها. ولكن السؤال اللي كيطرح، علاش ما توقعش عندنا تضخم العضلي بالرغم من اننا كنديروا التقلص والانقباض ديال العضله؟ السبب هو انه العضلات ديالنا تيكونوا في واحد المنطقه كتسمى منطقه الراحه. منطقه الراحه بمعنى انه العضله مولفه انها دير هذاك المجهود او ديك الحركه، ونقدروا نقولوا انه هذه الحركه ولات عندها اوتوماتيك. مثال على ذلك هو المشي. اذا باش انه يكون عندنا تضخم عضلي خاصنا نخرجوا العضله من ديك منطقه الراحه، بمعنى اننا خاصنا نعطيو ليها حركات ونعطيو لها واحد المجهود وواحد الشده اللي ما مولفهاش. بمعنى اخر اننا نستريسيوها ونفاجئوها بواحد الشده وبواحد المجهود باش انها تخرج من هذه المنطقه هذه، وبالتالي كيوقع التضخم كاستجابه لذاك المجهود. فمثلا ملي كنهز واحد الثقل بيديا، كنتريني مثلا البيسبس، العضله ديال البيسبس كاستجابه كتزيد من الحجم ديالها باش انني نقدر نهز داك الثقل. اذا ليبيرتروفي هو واحد التضخم تيوقع على مستوى العضله ملي كنخرجوا من منطقه الراحه ديالها، وبالتالي كيتزاد الحجم ديالها. من خلال الفيديو غادي ندويو على ثلاثه الانواع ديال ليبيرتروفي. اولا ليبيرتروفي ميوفيبريال اللي مرتبط بالالياف العضليه، ثم ليبيرتروفي ساركوبلازميك اللي مرتبط بالساركوبلازم ديال الخلايا العضليه، ثم ليبيرتروفي فاسكولير اللي مرتبط بالاوعيه الدمويه. وفقط كاشاره فانا غادي ندير فيديو ثاني غادي ندوي فيه على الجزء الثاني من هذا الموضوع هذا، اللي غندوي فيه على الطريقه الصحيحه باش انه يكون عندنا ليبيرتروفي بشكل جيد. اولا ليبيرتروفي ميوفيبريال اللي هو مرتبط كما قلنا بالالياف. هنايا ضروري خصنا ندويو على تركيب ديال العضله، بمعنى مناش كتكون العضله. العضله كتكون من مجموعه ديال الحزم كتسمى حزم عضلي. هاد الحزم هذا كتكون من مجموعه ديال الالياف، هذوك الخيوط اللي كنشوفوا في اللحم، وفي داخل كل خيط كنلقاو خييطات. وملي كندير واحد المجهود اللي هو طالع اللي ما مولفاش العضله ديالنا، اشنو تيوقع؟ كتوقع واحد الزياده في هاد الخييطات هادو اللي هما الويفات. ملي كتزاد العدد ديالهم والحجم ديالهم، وبالتالي كيتزاد العدد والحجم ديال الالياف، وكنتيجه كتزاد الحجم ديال الحزم العضليه. بشكل عام كيتزاد الحجم ديال العضله، وهذا الشيء كنتيجه من مجموعه ديال التفاعلات الكيميائيه اللي كتوقع داخل العضله. النوع الثاني من التضخم هو التضخم الساركوبلازميك. ملي كنقولوا ساركوبلازميك يعني كنهضروا على الساركوبلازم. الساركوبلازم هو من المكونات ديال الخليه، وداخل الساركوبلازم كيكونوا العناصر المكمله للخليه، ومن بينهم الجليكوجين. الجليكوجين اللي هو مصدر الطاقه الاول للعضله. ملي كندير واحد المجهود عضلي اللي طالع، الجليكوجين اللي كاين في الخلايا ديال العضليه اللي هو مصدر الطاقه كيتسرب بواحد الشكل اللي هو كبير، وكل ما تزاد الشده ديال التمرين ديالي كتزاد نسبه الاستهلاك ديال هذا الجليكوجين، وكنتيجه كتزاد نسبه الحمضيه داخل الخلايا العضليه. وهذا الشيء كيؤدي في الاخير الى صعوبه الانقباض او التقلص ديال العضله، وبالتالي توقف العمل ديالها. وهنا من الاحسن انه ملي نكون كنتريني نخدم بواحد الفوليوم اللي يكون طالع، ولكن بواحد الشده اللي تكون متوسطه، حيت اون فوا كنفوت واحد الشده اللي هي متوسطه يعني كندخل في واحد الاستهلاك كبير ديال الجليكوجين، وبالتالي كتكون الحمضيه طالعه وتيكون معها تحرير الحمض اللاكتيك، وبالتالي كيتوقف عمل العضلات. النوع الثالث من ليبيرتروفي هو ليبيرتروفي فاسكولير اللي قلنا مرتبط بالاوعيه الدمويه. كما كنعرفوا الاوعيه الدمويه هي اللي كتنقل لنا مصادر الطاقه والاكسجين للعضلات باش انها تخدم. وهنا بالخصوص كندويو على الاوعيه الدمويه الدقيقه والصغيره اللي كتكون مرتبطه بالالياف والملفات العضليه، بمعنى انه كل ما كان عندنا عدد الاوعيه الدمويه الدقيقه كل ما كانت عندنا الفعاليه ديال عمل العضله.
دونك هذه هي نهايه الفيديو. كما قلت لكم الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندوي على الجزء الثاني من هذا الموضوع هذا، اللي من خلاله غادي ندويو على كيفاش نحصل على تضخم عضلي بشكل صحيح وبشكل فعال. وما تنساوش تتابعوني على صفحات فيسبوك وصفحات انستغرام وكذلك قناه يوتيوب ديال الصفحه للمزيد من الفيديوهات. شكرا لكم على المشاهده، الى فيديو اخر ان شاء الله.